بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك يا خير مأمول وأكرم مسؤول على ما علمتنا من المناجاة المقبول من قربات عند الله وصلوات الرسول، فصل عليه ما اختلف الدبور والقبول وانشعبت الفروع من الأصول، ثم نسألك بما سنقول ومنا السؤال ومنك القبول. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر علي، واهدني ويسر الهدى لي، وانصرني على من بغى علي. رب اجعلني لك ذكارا، لك شكارا، لك رهابا، لك مطواعا، لك مطيعا، إليك مخبتا، إليك أواها منيبا. رب تقبل توبتي واغسل حوبتي، وأجب دعوتي وثبت حجتي، وسدد لساني واهد قلبي، واسلل سخيمة صدري. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر، وأسألك عزيمة الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك لسانا صادقا وقلبا سليما وخلقا مستقيما، وأسألك من خير ما تعلم وأستغفرك مما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا توثر علينا، وأرزنا وارز عنا. اللهم ألهمني رشدي، اللهم قني شر نفسي، واعزم لي على رشد أمري. أسأل الله العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك فعل الخيرات
وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت بقوم فتنة فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد. اللهم ارزقني حبك وحب من ينفعني حبه عندك. اللهم فكما رزقتني مما أحب فاجعله قوة لي فيما تحب. اللهم وما زويت عني مما أحب فاجعله فراغا لي فيما تحب. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى درجة الجنة جنة الخلد. اللهم إني أسألك صحة في إيمان وإيمانا في حسن خلق ونجاة تتبعه فلاحا ورحمة منك وعافية ومغفرة منك ورضوانا. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة وكلمة الإخلاص في الرضا والغضب. وأسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع. وأسألك الرضا بالقضاء وبعد العيش بعد الموت ولذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. وأعوذ بك من ضراء مضرة وفتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. وأسألك أن تجعل كل قضاء لي خيرا. وأسألك ما قضيت لي من أمر أن تجعل عاقبته رشدا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظني بالإسلام قائما واحفظني بالإسلام قاعدا واحفظني بالإسلام راقدا ولا تشمت بي عدوا ولا حاسدا. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك وأسألك من الخير الذي هو بيدك كله. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف على كل غائبة لي بخير. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي وخذ إلى الخير بناصيتي واجعل الإسلام منتهى رضائي. وإني ذليل فأعزني وإني فقير فارزقني. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي وتقبل صلاتي. وأسألك الدرجات العلى من الجنة. آمين.
اللهم إني أسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه. اللهم إني أسألك خير ما آتي وخير ما أفعل وخير ما أعمل وخير ما بطن وخير ما ظهر. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع أمري، واجعل خير عمري آخرة وخير عملي خواتيمه وخير أيامي يوم ألقاك فيه. يا ولي الإسلام وأهله ثبتني به حتى ألقاك. أسألك غناي وغنى مولاي. اللهم إني أعوذ بك من سوء العمر وفتنة الصدر. أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، ومن جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل، من شر ما علمت ومن شر ما لم أعمل، من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، ومن شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر مني ومن الفاقة ومن أن أظلم أو أظلم ومن الهدم ومن التردي ومن الغرق والحرق، وأن يتخبطني الشيطان عند الموت، ومن أن أموت في سبيلك مدبرا وأن أموت لديغا.